عندما تفكر في مخطط الألوان الذي كانت تكتسي به الديناصورات في عصور ما قبل التاريخ، فإن أول ما يتبادر إلى ذهنك هو الألوان الخضراء والبنية. ولكن المزيد من الأبحاث أظهرت أنه منذ ملايين السنين كانت الألوان النابضة بالحياة والحيوية في كل مكان بالطبيعة تماما كما هي اليوم. أحدث الأدلة حشرات عمرها 99 مليون عام تم رصدها محفوظة في الكهرمان بألوان مذهلة من الأرجواني والأزرق والأخضر المعدني. الألوان البنيوية أحد الأسباب التي تجعل من الصعب علينا معرفة ألوان مخلوقات ما قبل التاريخ يرجع إلى ما تبقى منها، إذ لا يمكن للعظام المتحجرة أن تنقل لنا لون الحيوان. ولكن في الآونة الأخيرة كان العلماء يعملون على صبغات من الريش المتحجر، أو كما في هذه الدراسة الأخيرة استخدام العنبر البورمي للنظر في عالم الألوان القديمة. وكما أوضح عالم الحفريات بان يان هونغ من الأكاديمية الصينية للعلوم أن نوع اللون المحفوظ في أحافير العنبر يسمى اللون البنيوي، وهو ناتج عن التركيب المجهري لسطح الحيوان. ويضيف أن البنية النانوية للسطح تبدد الضوء بأطوال موجية محددة تنتج ألوانا شديدة الكثافة، وهذه الآلية هي المسؤولة عن العديد من الألوان التي نعرفها في حياتنا اليومية. اللون البنيوي هو ما يجعل ريش الطاووس وقشور الفراشة تبدو قزحية الألوان، وفي هذه الحالة تم إنشاؤه عن طريق الجلد الخارجي للهيكل الخارجي للحشرة. دبابير الوقواق. جمع الفريق 35 عينة من العنبر تحتوي على حشرات قديمة تمتلك أيضا هذه الألوان البنيوية المكثفة، وكانت الغالبية العظمى من العينات إما دبابير الوقواق، وهي من عائلة خشائيات الأجنحة، أو الدبابير الكالسيدية، وهي من فصيلة الصفريات. أظهرت المخلوقات المغلفة بالعنبر أجسامها المعدنية الخضراء المزرقة أو الخضراء المصفرة أو الزرقاء الأرجوانية، أو حتى الأجسام الخضراء النابضة بالحياة. ومن المثير للاهتمام أن دبابير الوقواق في العنبر كانت تقريبا من نفس لون دبابير الوقواق الموجودة اليوم. وكتب أعضاء الفريق في وقتهم أن اللون الذي تعرضه الأحافير يمكن أن يكون مضللا في الغالب، لأن الهياكل النانوية الدقيقة المسؤولة عن التلوين يمكن تغييرها أثناء التحجر، ومع ذلك يمكن إعادة بناء الأحافير الأصلية باستخدام النمذجة النظرية. وتضيف الورقة البحثية تطابق قمم الانعكاس المحسوبة مع اللون الأخضر المزرق المعدني الملاحظ لمنطقة ووسط الصدر في دبورنا المدروس، مما يؤكد أنه يمكن الحفاظ على الهياكل النانوية الدقيقة للغاية في كهرمان الميزوزويك، وتطلق الأخيرة على الفترة ما بين عصر الباليوزوي والسينوزويكي. مخلوقات رائعة بالكهرمان، ويعتقد الفريق أيضا أن لديهم تفسيرا لسبب احتفاظ بعض أحافير حشرات العنبر بتلوين الكائنات الموجودة بداخلها. فبعد قطع الهيكل الخارجي لاثنين من الدبابير النابضة بالحياة وأحد الأحافير الباهتة نسبيا، وجدوا أنه في العين الباهتة تتلف الهياكل الجلدية التي تصنع الألوان الهيكلية. وفي الحفريات الملونة لا تزال الهياكل الخارجية للحشرات والبنى النووية التي تبدد الضوء محفوظة. وفي وجود الكهرمان تتميز السنوات القليلة الماضية بمخلوقات رائعة من العصر الطباشيري، وعاشت هذه الحيوانات منذ ما يقرب من 100 مليون سنة، وتشمل النتائج جمجمة أصغر ديناصور وبعض الضفادع الصغيرة وطائر ذا إصبع طويل بشكل غريب، والعديد من الحفريات وغيرها. حبشو قناة الأحجار الكريمة، قناة الأحجار الكريمة، قناة الأحجار الكريمة.